An Egyptian expert said the U.S. has double-crossed its European partners and set a trap for them through the Ukrainian crisis. الولايات المتحدة الأمريكية قد غدرت بشركائها الأوروبيين ونصبت لهم فخ الحرب الأوكرانية، مما جعلهم يستنزفون في مواردهم المالية ومواردهم من السلاح. أيضا دفعتهم إلى فرض عقوبات اقتصادية على روسيا، فانقلبت العقوبات عليهم على نحو أنكى وأشد، مما انعكس في زيادة الأسعار على المواطن الأوروبي الذي يثور الآن على السياسيين وصناع القرار في أوروبا. الولايات المتحدة الأمريكية قد خططت بمهارة استخباراتية عالية لإيقاع أوروبا في هذه الحرب، للسيطرة على إرادتها السياسية ومقدراتها. كلنا نذكر أن رؤساء أوروبيين عديدين في العقود العديدة الماضية كانوا ينحون إلى رفض الهيمنة الأمريكية. ونذكر أن من ديغول في فرنسا على سبيل المثال، من ديغول حتى الآن هناك رؤساء عارضوا الهيمنة الأمريكية ورفضوها، ورفضوا سيطرتها على إرادة القرار السياسي الأوروبي. ما حدث في أوكرانيا لم يحدث صدفة، وإنما هو في اعتقادي أنه حدث بتدبير. وعادة هناك أجهزة لرسم السياسات في الولايات المتحدة الأمريكية تبحث كل السيناريوهات الممكنة لآثار القرارات التي تتخذها، وتستطيع أن تتحسب تماما لنتائج هذه القرارات. فالصورة كانت واضحة جدا أمام صانع القرار الأمريكي في هذه الحرب وفي إذلال الأطراف التي تريد أن تسيطر عليها من خلالها.